شباب، حياكم الله وين ما تكونون. هذول الابطال وانتم كلكم ابطال ان شاء الله. سويت لكم فيديو، الفيديو هذا شخص مبتوره رجله ومكافح ويشتغل، شاهدوه تاثروا به ان شاء الله. كل من يكون عنده طموح يشتغل على طموحه، لا تتوقفون. بارك الله بيكم.